Madame, madame, la police عند الدخلة يستناو فيك. La police؟ علاش بصح؟ ما نعرف. غير الخير. السلام عليكم. سلام. ده هو صاحب المصنع؟ ايه، غير خير. لا سي فتح، جاتنا معلومات وشكاوى على المنتوج تاعك، تقول باللي هذا المنتوج فيه مادة سامة تسبب الاسهال. راكم غالطين، انا المنتوج تاعي لاباس به. معليش، احنا المهم قبل ما نجيو درنا تحاليل، وهذه التحاليل المخبرية اكدت باللي كاينه مادة سامة تسبب الاسهال. إيه بصح انا ما جاتني حتى شكوى، والمصنع تاعي نعرفه مليح، لو كان كاينه حاجة انا الاول اللي نعرف. بعد شوف، احنا رايحين نزيدوا ندو عينه من المصنع تاعك وراح نديروا لها تحاليل وناخذوا الاجراءات، بصح يكون في علمك باللي المصنع من درك راه مشمع مغلوق. اسمع، ما نزيدش نخدم. نقول للخدامين يخرجوا درك، وإلا فتحت المصنع تتحمل مسؤوليتك امام القانون. اروح شوف. Oui بيا. الو فتح، اسمعني مليحة. شوف، جاوني la police المزرعه، راني نسمع فيهم راهم يقولوا بلي لازم يخرجوا كامل الناس اللي راهم هنا. كيفاه؟ ما قالوا لك والو؟ انا ثاني جاو عندي la police. وشنو؟ انت تاني صدمت لك la police؟ علاش؟ كاينه حاجة ماهيش تعجب بها. شوف، صحة كي تفريها ارواح، d'accord؟ دوك نروح نهضر معاهم. صح.